في ستات كتيرة قوي مش بتقع ولا بتصرخ ومش بتطلب مساعدة، بتصحى بتلبس تشتغل بتضحك تخدم الكل، بس بالليل بتنام وهي حاسة انها فاضية تعبانة مش قادرة تكمل. ولو انتي الست دي اكيد دي مش قوة زيادة، انتي بتعاني من اكتئاب صامت، والاخطر ان محدش شايفه. الاكتئاب الصامت مش هو اللي الست مش قادرة تقوم من السرير، ده اكتئاب بيجي للستات شغالين، امهات ناجحات نقدر نعتمد عليهم، ستات اتعودوا ان هم يشيلوا عمرهم ما اشتكوا. والاكتئاب الصامت دايما بيستخبى ورا الابتسامة. لو الحاجات دي بتحصل لك ركزي، دايما تعبانة حتى لو انتي بتنامي كويس، بتضحكي قدام الناس وبتنهاري وانتي لوحدك، فقدتي الاحساس ولا بتفرحي ولا انتي زعلانة، عندك عصبية مفرطة او برود حاد، دايما حاسة بالذنب ودايما بتقولي لنفسك انك مقصرة، فقدتي الشغف بالحاجات اللي كنتي بتحبيها، بتقولي انا تمام وبتصطنعي الابتسامة قدام الناس، لكن الحقيقة انتي مش تمام خالص. وهنا عايزة افكرك ان دي مش شخصيتك، دي اعراض نفسية. الاستاذة ميم 42 سنة جت العيادة، وبعد ما قعدت ابتدت تشكيلي وتقولي انها بتصحى منهكة، مفيش حاجة بتفرحها، بتعيط في العربية أو في الأسانسير أو في الحمام أو بعد ما الولاد بيناموا، وحاسة إنها عبارة عن آلة. طبعا اتشخصت إن عندها اكتئاب صامت نتيجة ضغط عصبي مزمن وإهمال حاد في الذات. اللي خفف عليها إنها اعترفت بتعبها وعملت حدود، وطبعا شغل الجلسات اللي احنا عملناه مع بعض وقفت انها تلعب دور الضحية ودور الست اللي ما عندهاش اي اختيارات، وابتدت تلعب دور الست الجديدة. الأستاذة نون 35 سنة مطلقة ناجحة، دايما مبتسمة وعندها بروفايل اونلاين يجنن، على طول بتاخد صور، على طول بتصور كل مكان هي بتروحه، تقريبا كده بلوجر او انفلونسر. حقيقة ان من جواها لما جات لي العيادة عندها خوف مرعب من الوحدة، بتجيلها نوبات عياط مفاجأة غير مسبقة وبدون اي اسباب، على طول متوترة وعندها ارق، وجلد الذات بقى جزء من يومها. هنا الاكتئاب متغطي بفكرة أنا قوية ومش محتاجة لحد. وطبعا بعد ما اشتغلنا مع بعض رجع لها إحساس الأمان وانتهى إحساس الوحدة، ولقت طرق تقدر تدعم نفسها عاطفيا بشكل حقيقي. الأستاذة ألف عندها 50 سنة، شايلة البيت بالكامل من أوله لآخره بكل مستلزماته وكل طلباته، جوز وولاد وأهل، حتى أهل جوزها وأهلها، لكن محدش شالها ومحدش وقف جنبها ومحدش ساندها، محدش حتى تعاطف معاها. فالنتيجة إن بقى عندها فراغ وحزن وإحساس إنها اختفت. أكتر ست بتدي غالبا أكتر ست محرومة. الاكتئاب الصامت بيجي لعدة أسباب: ضغوط اقتصادية، مسؤوليات مضاعفة، متطلبات من المجتمع غير واقعية تماما. ست لازم دايما تبقى أم وزوجة وسواقة وشغال ودكتورة ممرضة وقوية وهادية وأنثى وناعمة وذكية وبتحقق إنجازات في الحياة جوه بيتها وبره بيتها، عليها مسؤوليات مرعبة، وفوق كل ده ما عندهاش أي مساحة إنها تضعف، لأن المجتمع بيكافئ الست اللي بتستحمل لحد طبعا ما تقع. دايما هرجع افكرك ان علشان تصلحي اي حاجة اول خطوة هي انك تعترفي ان الحاجة دي موجودة. ففي طرق العلاج رقم 1 هي انك تعترفي انك تعبانة، تطلبي المساعدة، تعملي حدود لنفسك وترعي نفسك بطريقة حقيقية، ولو اضطريتي اطلبي الدعم من حد متخصص يقدر يقف جنبك في الرحلة دي. انتي مش لوحدك، انتي مش محتاجة تنهاري او تقعي عشان حد يصدقك ويقف جنبك، مش لازم تجيبي الأسفل علشان تطلبي المساعدة.